لهلا ما عم صدق، لا تقولي لي شو هالامهات هدول؟ مفلتة ولد بهالساعة من الليل عم بدور بالشوارع لحاله؟ يلا يلا تعال تعال. هي ياسمين. تعال حبيبي. بنتي؟ ماما وين كنتي انت لهلا؟ يلا يلا اسم الله حبيبي اسم الله. لا عم بتردي على تليفون البيت ولا على الموبايل ولا نوريش عم بترد. ما بقى اعرف شو صار. ياسمين لا تخافي، ما في شي، نحن مناح. وشلون بدي اعرف انكم مناح؟ خطرت ببالي الف فكرة وفكرة. وين كنتي؟ ليش ما رديتي؟ والله موتيني من الخوف ماما. لا تبكي عين امك، ما بتحمل دمعتك، الحمد لله نحن ما فينا شيء ابدا. بس في سيارة صدمت ولد على الباب، كنا واقفين ليجي اسعاف.